السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا مزيان ونلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم واحد الفيديو جديد وغادي نصوب معكم واحد السيرو هكا الكحة اللي كيعاني من الكحة، وهذه وقتها والبرد هذا وقت الشتا راه كيكون السعال، كيكون الرواح، كيكون شحال من حاجة. وصوبت معكم، غادي نصوب معكم واحد الوصفة زوينة جربتها وعطاتني نتيجة زوينة. المهم غادي نحتاجو في هذه الوصفه، غادي نحتاجو اللفت، هذا اللفت الطويل هكا اللي كيكون حلو، وغادي نحتاجو السكر السنيده، وغادي نحتاجو واحد البواطه هكا اللي كتسد مزيان، وديال الزاج اللي عقمتها مزيان. وغادي نحتاجو العسل، هاد العسل اللي ما عندوش العسل يدير غير السكر بوحدو. المهم كما قلت لكم اللي ما عندوش العسل، هذا راه العسل الحر، غادي يستعمل غير السكر، راه كافي حتى هو كيعطي نتيجه زوينه بحال العسل. ولكن اللي متوفر عنده العسل كيكون احسن. ودابا غادي نستعمل نديرها معاكم بجوج، غادي ندير العسل وندير السكر صافي. دابا غادي نقيو هاد اللفت، وغادي نحتاج الحكيكه هذا باش نحك ديك اللفت. دابا غادي ندوز باش نقيها، نحيد ليها القشره ونحيد ليها داك الراس ديالها، وغادي نقيها مزيان وغادي نرجع معكم. المهم بعد ما نقيتها مزيان كما كتشوفوا غسلتها، دابا غادي نجيب واحد الطبيصيل هكا، وغادي نجيب الحكاكه باش نحك داك اللفت. راه درت جوج حيت بغيناها كاملين الولاد وكلشي باش نشربوا هذا السيرو، واللي مريض غير بوحدو يدير غير وحده راه كافيه. المهم بعد ما حكيتها كما كتشوفوا راه كتطلق الماء قبل ما ندير لها السكر ولا العسل. هاد السيرو اللي عندنا فيه الغرض هو اللي كيداوي الكحه، استعملوها الناس وهذا واستعملتها وقلت نجربها معكم ونصورها معكم باش اللي بغى يستافد واللي مريض راه صعيبه الكحه. غادي ندير هاد المعلقه ديال العسل كما قلت لكم، راه ماشي ضروري ولكن راه كاينه عندي وغادي نستعملها. وغادي نكمل بالسكر السنيده باش تعرفوا باللي درتهم كاملين بحال السكر السنيده بحال العسل راه كيعطيو النتيجه زوينه. غادي ندير واحد 3 د المعالق حتى 4، وغادي نمعس كلشي باش تذوب ليا السنيده وحتى ديك العسل طلق ليا شويه حيت كانت جامده. غادي نمعسها بالمعلقه مزيان. راه غير كدير ليها السكر كتبقى تطلق الماء بزاف اكثر من اللي كتكون غير بوحدها. ملي كدير لها السكر سبحان الله العظيم راه كتطلق الماء، كتطلق داك السيرو ديالها كيكون ثقيل. غادي نجيب هاد البواطه ديال الزاج كما قلت لكم، من الاحسن تكون ديال الزاج باش احسن من ديال الميكا. غادي ندير فيها داك الخليط ديالي كما كتشوفوا راه تلقات السيرو. ودابا غادي نديرو كما كتشوفوا، غادي نجربها بالمعلقه راه بدات كتطلق. كيجي فيها واحد السيرو ثقيل هكا، سيرو طبيعي وزوين للكحه، كنتمنى تجربوه. دابا غادي نسد عليها وغادي نخليها واحد 3 سوايع حتى 4 سوايع هكا اللي مزروب عليها، واللي ما مزروبش عليه خليها ليله كامله حتى الصباح. غادي يستعملها 3 د المرات في النهار، معلقه صغيره حتى للدراري الصغار راه زوينه والكبار. المهم معلقه صغيره صباح والغدا والعشيه، و3 ايام راه غادي تبان له نتيجه، غادي يتهنى من الكحه. وهاد الوصفه راه زوينه. خليتها انا غير واحد 3 سوايع هكاك عاد غادي نستعملها. جيت دابا باش نحلها معكم، شتا راه تلقات السيرو ديالها. المهم وهذا خليتها غير في الثلاجه، وهذا الوصفه غادي تدوز عليها غير 3 ايام صافي، ما غاديش تكون صالحه.
وغادي نستعملوها. وشكرا لكم، كنتمنى لكم فرجه ممتعه وتستافدوا في هذا الفيديو. والى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساونيش من الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. شكرا لكم، وكملوا لي الفيديو حتى الاخر. ما تنساونيش من لي لايك وتفعيل الجرس كما قلت لكم. وهذا الفيديو ديال هذا النهار كنتمنى انني استفدتوا. وهاد الطريقه ديال اللفت اللي كتطلق السيرو ديالها راه كتجي زوينه للكحه، عطيوها حتى للدراري الصغار وحتى الكبار اللي كيعانوا من الكحه، ديك الكحه الناشفه. هاد السيرو راه زوين وطبيعي. وشكرا لكم والله يشافي الجميع. وكملوا لي الفيديو حتى الاخر، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله وشي حاجه جديده ونستافدوا كاملين. السلام عليكم. كما كتشوفوا راه خليتها انا غير 4 سوايع وحصلت على هاد السيرو ديالها. نبقاو نشربوه 3 المرات في النهار.